السلام عليكم خوتي، تحياتي لكم. وكما كنبداو الفيديو ديالنا شعارنا الله الوطن الملك، وعاش سيدنا وعاش ملكنا. انا خوتي جينا نتكلم عن موضوع مهم، نبدا به هو الاولاني، حيت كاين شي ناس كيتفرجوا فيا وما كيعرفونيش بلي انا مغربي وكندافع على بلادي باي حاجة. شوف، اي شيء وقع في بلادي واي حاجة وقع في بلادي انا راضي عليها. وشوف، وحنا الحمد لله بلادنا ماشي كتقدم. انا كندافع على المملكة المغربية وعاش سيدنا محمد السادس. حنايا اللي كيضر بلادنا، اللي كيأذي بلادنا، واللي كيسب بلادنا عيجبرني انا. علاش؟ انا كنشوف العالم الاخر، الجزائر الحقود، كتجيني الغيرة على بلادي، الغيرة على بلادي. ناس كيتكلموا علينا، اعلان ديالهم، ما شوف الصحافة ديالهم، كلشي كيتكلموا كي الشعب الحقود، يعني الشعب اللي ما كيبغيناش. نحيدوا ديك الكلمة الحقود، الناس اللي ما كيبغيوناش الخير كاينين في الجزائر، العالم الاخر. انا ملي كيجي نتكلم كنضرب الحرقة. انا كنشوف، كنتفرج، كيطلعوا les vidéos ديالهم كيتكلموا علينا، كيطيحوا بينا وكيستفزوا بينا. علاش؟ حيت حنا دولة كبيرة، دولة كبيرة وكبارين عليهم. حنا ما كيعرفوناش بلي بلادنا مملكة كبيرة واقتصاد ديالها كبيرة وبزاف د الحوايج. ناس ما عارفينش بلي المملكة المغربية الشريفة كبيرة عليهم، ناس ما عارفاش. الجزائر ما كيعرفوش شنو هو الاقتصاد وشنو هو يعني الدبلوماسية ولا السيادة الكبيرة، ولا تكون عندك دولة بلي عندك اقتصاد ديالك وعندك الاسس ديالك، ما كيعرفوهاش. ناس عايشه عشوائيا. انا كشعب ديالهم الجزائري اللي كيتكلم على المملكة الشريفة، كيخرجوا كيتكلموا كيقول لك الماروك باللي هو دولة، يعني شوف كيطيحوا بينا، كيقول لك حنا ما عندناش، حنا حنا مستولين على الصحراء، الصحراء مغربية والصحراء الشرقية مغربية. حنا كل دول العالم كيعترفوا بالحكم الذاتي، الصحراء والمغربيه تقريبا دولة. شوف كوت ديفوار مؤخرا، يعني حنا كنقولوا الحقيقة، كوت ديفوار مؤخرا اعترفت بالحكم الذاتي للمملكة المغربية الشريفة. حنا ما كنشوف، حنا ما كنادي واحد، ما كنسب ناس كتادي بلادي وناس جزائري، وهاد الجزائري اللي كادي وكيسب في المملكة المغربية عجبني في المرصاد ديالو نجاوبو. واللي بغى شوف، اللي بغى يشوف يشوف، انا غنجاوبو، يبغيوني ولا يكرهني، هادي بلادي، الراية المغربية الشريفة. حنا كبار عليكم. انت كتخرج والدولة كتقول عندها شوف دولة كتقول عندها بترول والغاز وعندها ما نعرف شنو عندها، وكتقارن راسها حشومه وعيب. كتادي دولة عندها اقتصادها، عندها اقتصاد ديالها، عندها الاسس ديالها، عندها الشعب ديالها المكافح اللي كيخدم وكيكبر بلادو، النمو البلاد هو الشعب المغربي. حنا باقتصاد ديالنا، حنا ما عندنا لا بترول لا غاز، حنا ما عندنا لا بترول لا غاز، حنا عندنا اقتصاد ديالنا، عندنا الشعب ديالنا، عندنا الملك ديالنا سيدنا اللي الحمد لله النمو بلادنا كبير بزاف. راه حنا في 2025، راه بلادنا كبرت والدول العالم كتشوف بلادنا باللي راه كبرت بزاف. لا اقتصاد، شوف عندنا اقتصاد ديالنا، ما عندنا لا بترول لا غاز، حنا ما عندنا لا بترول لا غاز، حنا عندنا اقتصاد ديالنا هو الفلاحة وداك الشيء، وانت عارف الفلاحة ديالنا العالم كامل كيقتصد منا، العالم كامل راه يعني الفلاحة ديالنا كاملة في العالم كاينه حد الان. اسبانيا كلشي، فرنسا، الدول العالم. كتجي نتينا يا الراس طرو يا الراس المهوكر، كتخرج اعلان كتقول باللي ما تقارن راسك بينا، حنا عندنا الاقتصاد ديالنا. انتوما كخصكم تقارنوا ريوسكم بالدولة مثل فرنسا، مثل قطر، مثل شوف تقارنوش، نتوما خصكم تقارنوا ريوسكم، قارنوا ريوسكم بقطر، السعودية، الامارات، الكويت. ناس عندهم شوف اقتصاد، شوف الدولة كش عامله، شنو عندها بترول والغاز. نتوما يا دولة يا الحقودين، يا عبد المجيد الطبون، يا القوة الضاربة اللي كتقولوا، واش نتوما عارفين ريوسكم باللي خصكم تقارنوا تكونوا بحال هيك الدول هذوك؟ واش نتوما باقيين عايشين في التسعينات؟ عقليتكم ما كايناش في هذا العالم هذا، عقليتكم همجية حقودين. علاش؟ لا واحد البلاد سميتها المروك وما عمركم تاديوها، ما حد الشعب ديالها واقف معاها، ما حدنا عندنا ملكنا والهيب ديالنا، الهيبة الملك ديالنا اللي موقفكم على حدكم بزاف. هادشي هذا كتخرجوا كتكلموا كتهضروا علاش تابعين المروك، وانتم باقي لحد الان كتعانون من الحليب، الحليب، الحليب. للعالم عنده الخير مهرق بالحليب، الا انتم قوة ضاربه اللي كتقول الجنرالات يا عبد المجيد طبون يا الرصد الطرو. انت اللي كتكلم على مملكة شريفه، واش اخبارك باللي بلادك ما عندهاش الحليب؟ انا ما نهضرش على هادشي، انا كنهضر على هادشي هذا اللي اسوس اللي وقع لكم في الجزائر. واش حنا كدولة عندنا الاقتصاد ديالنا اللي طلبتي لسانك موجود في المغرب، والحمد لله حنايا دابا راه على بوابات كاس العالم وكاس افريقيا وعلى بزاف شو المناسبات كبيرة في المغرب. حنا راه بلادنا كبيرة. وعبد المجيد طبون، انا كمغربي كنتكلم معاك انت يا رئيس طبون، راه ما عمرك توصل الملك ديالنا وما عمرك توصل المملكة المغربية، واخا عندك بترول والغاز وكتقارن الشوهه، واخا هي كارثة يعني الشوهه، دولة عندها بترول وغاز كتقارن راسها كتعمل مساواة مع المملكة المغربية اللي هي بالاقتصاد ديالها، وهي الحمد لله هربت عليك، يعني هي كبيرة عليك. دابا العالم كيعترف باللي المغرب احسن من الجزائر، باش تكونوا متفاهمين. انتم باقا قوة ضاربه، يعني مزموتين، ناس ما عندكمش داكشي اللي طيب. واش حافلات ناس كتطول جدود وانتينا الحافلات التسعينات عاد كتبدلها في 2025؟ هذا كارثة، هذا الشوهه، الشوهه، الشوهه الجزائر. حنا كنهضروا على دولة عندها بترول غاز، يعني خصو يكون عندها احسن ما كاين في الكار، احسن ما كاين في الطواكسيه، احسن ما كاين في الطيران، احسن ما كاين في المباني التحتية. واش اخبارك يا عم مجيد طبون؟ حيتاش علاش انت عندك بترول والغاز، حنا عندنا اقتصاد ديالنا الحمد لله اللي كتجينا على لساننا كنجبروها، اي حاجة كنخيلوها كنجبروها في المملكة المغربية، يا بالسيارات يا بالطوبيس يا بالقطارات يا بالطيران يا اللي حبيتي. حنا المملكة المغربية كبيرة. حنا انا كمغربي كنقول لك شوف مرحبا بك، اجي شوف. انا كنتكلم وعندي الدلائل، عندي الدلائل. الشوارع المملكة المغربية ما عمر الجزائر تكسبها، حيتاش علاش حنا فايتينها ب50 عام، 50 عام. واش هي شي 50 عام؟ 50 عام ضوئية فايتينها حنايا الجزائر، وهي عندها بترول والغاز. شوها كارثة، ناس عندها بترول والغاز وحنا فايتينها ب50 عام. علاش حنا يعني كنشوفوا الدول العالم كنشوفوا داكشي حنايا عندنا يعني تقريبا، واخا ماشي 100% ولكن عندنا حنا محسن من، فهمتي؟ بلا ما نقول لكم اخوتي، راه المغربي حر، راه عارف بلادو اش كيساويها، ولكن الجزائري اللي كاره البلاد المغرب راه ما كيعترفش شنو واقع في بلادو، ما عارفينش. واش اخبارك انت باش كتفطر ولا باش كتغدى؟ واش غنقول لكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. وكيما شوف، تحياتي خويا الشمالي 24 وتحياتي المتابعين ديالي، كنتمنى التعليق ديالكم و abonner، والسلام عليكم، وعاش الملك وعاش المغرب.